سلام البنات، صباح خير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وجيتكم في وصفه جديدة ووصفه بنينه، وهذه المرة راح ندير معكم وصفه البنيون. راح نعطيكم مقادير مضبوطة ل 100 حبه، ورايحه نعطيكم السر باش يجيكم البنيون تاعكم ماشي كامل حلو. برك شوفوا تبعوا معايا الطريقة، وقسمت لكم حبه باش تشوفوها. الله يبارك ذاك القوام تاعها كيفاش طري. راح ثاني نعطي لكم ال gaufrette اللي خدمت بها، راني صورت لكم نقول لكم شحال كلالي شيكولا. كملوا الفيديو للاخير، راح نعطيكم كامل اسرار نجاح البنيون تاعكم. قبل ما نبداو الوصفة خليوا لي تعليقاتكم الجميلة والمشجعه، ونروحوا على بركة الله نبداو مع بعض. اول حاجة كان عندي pâte gaufrette نتاع 36 حبه بذوق الشوكولا. انا استعملت gaufrette كيما دوك نخلي لكم الصورة تاعو. وعندي زوج كيسان لهنا كيما راكم تشوفوا تاع 220 ملي، درتهم بيمو كاطو بيمو يا البنات. كنت رحيتو عادي وزدتو لهذاك ال gaufrette تاعي. ولا هنا كان عندي كاس ونص تاع كاوكاو، لازم يكون محمص ومرحي متوسط يا البنات، ما يكونش خشين وما يكونش رقيق، متوسط يا البنات. وضروري انكم تحمصوا هذاك الكاوكاو تاعكم مليح مليح باش تروحوا تزيدوه للمكونات تاعكم. ولا هنا شوفوا الحاجة الاولى كانت عندي كاس غير ربع حلوة الترك ولا الشامية ولا كاكابيشو، كل واحد كيفاش يقولها. المهم نديو كاس غير ربع من هذيك الشامية وخير نوعية مليحة. من بعد رايحين نروحوا نزيدوا كاس غير ربع نتاع لحظة ولا حليب بودر يا البنات، نكونوا حمصناه مليح يدي هذا اللون البني clair. ومن بعد رايحين نزيدوه لهذاك البنيون تاعنا. وشوفوا هذا السر الاول اللي راح يخلي لكم البنيون تاعكم بزاف بنين، وراح تنقص حلاوته 50%. ورايحين نزيدو ثاني مغرفه كبيرة تاع كاكاو بني، رايحة ثاني تزيد تنقص لنا فيه الحلاوة مليح مليح مليح. تحبوا ديروا كاكاو بني ولا كاكاو noir، بصح اذا ذقتوا الكاكاو noir ولقيتوه مر بعدوه يا البنات، ولو ديروا marron، يعني ديروا كاكاو بني. ونخلطوا كلش مع بعض بهذه الطريقة. ونعاود لكم قلت لكم عندي pâte à gaufrettes نتاع 36 حبه تاع كيم، وعندي زوج كيسان نتاع كاطو بيمو ولا اي نوع كما تقدروا ديروا صابلي كاش ما يبقى لكم، ولا ديروا واش حبيتوا. عندي مغرفه كبيرة كاكاو بني، وعندي كاس غير ربع تاع الشامية، وكاس غير ربع نتاع حليب لحظة ولا حليب بودر، ونزيدوا له كاس ونص تاع كاوكاو يكون محمص ومرحي متوسط، ونخلطوا كلش مع بعض. هذا واش عندي في هذا البنيون. شوفوا السر راهو في هذيك المغرفه الكبيرة نتاع الكاكاو وهذيك الكاس غير ربع نتاع لحظة، والسر اللي راح يزيد ينقص لكم 50% اخرى من الحلاوة تاع البنيون، وراح يعطيكم طراوه بزاف بنينه، هي المارغرين تاع ديما يا البنات. خير نوعية مليحة، لو كان تصيبوا تخدموا بديما اخدموا بها، يعني هي ديما راهي كانت الراعي الرسمي للعيد تاعنا هذا العام. ما شاء الله حلوياتنا كامل بها ودرنا بها حاله، لانه حقيقة تاع الصح تستاهل. وما شاء الله وين واش خدمنا بها، يعني الحمد لله حمرت لنا وجهنا. قلت لكم لهنا ديت زوج مغارف كبار تاع مارغرين ديما، ونخلطوها مليح مليح. نروحو نبداو نلمو بها ولا نعجنو بها هذيك الحشو تاعنا ولا هذاك الخليط تاعنا. وشوفوا كيفاش نبداو نزيدو بشوية حتى تتحل معنا هذيك المارغرين وتدخل مع كامل هذوك المكونات. من بعد رايحين نبداو نزيدو الشوكولا tartiner. شوفوا انا لهنا chocolat tartiner كنت درت خليط بين الشوكولا هذه ودرت شوكولا بوينو، نتوما ديروا المتوفر. انا حبيت نخلط وحبيت ندير mélange، وانتوما ديروا واش حبيتوا. ونقعدوا هكذا شوفوا نزيدوا في هذيك الزبدة ونعجنوا يا البنات. ما تنساوش بلي الحرارة تاع يدكم راهي رايحة تزيد تطلق لكم هذيك البنيون، راح تزيد تخليه يطلق روحو، سما ما تروحوش تكثروا بزاف هذيك الشوكولا tartiner. من بعد راح تولي تجري لكم وتحصلوا فيها. لازم تحصلوا على بنيون يكون حاكم روحو بهذه الطريقة. شوفوا كيفاش راني زدت دوكا الشوكولا بوينو وراني نعجن بيدي. شوفوا اعجني مليح. قلت لكم هذيك الحرارة اللي تاع يدك هي اللي راح تطلق لكم في البنيون، راح يولي يطلق روحو. فبالكوا تكثروا على ضربه ولا تزيدوا على ضربه، زيدوا بشوية ولموا بهذه الطريقة، زيدوا بشوية ولموا. اذا احتاجت شوكولا زيدوا شوكولا حتى نتحصلوا قلت لكم على بنيون يكون طري وحاكم روحو. ضروري يا البنات بالكوا تروحوا ديروه يابس ولا راح يولي يجيكم حجره. ولا هنا شوفوا راح نقول لكم حاجة البنات، انا تشارك كان درتو صراحة، بصح ما حبيتش نحطو لهنا، ما حبيتش نحطو دوكا، خاطر قالت لي ماما دوك وقت عيد، والناس قالت لي لاتيا مع كاطوها ورمضان، قالت لي خليه لهم مورا العيد ودخليه لهم في السلسلة تاع الحلويات التقليدية اللي كنت صورتها. يا اخي قلت لكم راني صورت لكم شوك الباي، مصورت لكم مخبز الجوز، مصورت لكم ثانية البقلاوه تاع المدوره، ودوكا قلت لكم راح نزيد نحط لكم التشارك المسكر، التشارك العريان، فهمتوني؟ سما راح تكون سلسلة ان شاء الله وراء العيد، اذا لقيتكم متفاعلين ولقيتكم حابين نديرها لكم نحطها لكم باذن الله وراء العيد كاملة. ولا هنا شوفوا هاني البنات لميتها، لميت هذاك البنيون تاعي وبديت نكور فيه. انا كورته هنا شوية صغير، هذه المرة ما حبيتش ندير الكبير، المرة اللي فاتت كورته 80 حبه بصح كان كبير، هذه المرة قلت لهم والله غير نديرو صغير. عم بالكم بلي 80 حبه اللي درتها المرة اللي فاتت صدقوني والله ما بقات منها حبه. هيا لهنا كيما راكم تشوفوا وليت رحت كورتها ودرتها، درت لهنا شوفوا الحجم تاعي، حبيتو توزنوها وزنوها، اذا تحبي توزني قلت لكم ديروا 25 غرام. انا ما وزنتش البنات، درت عيني ميزاني، ما كبرتهمش وما صغرتهمش، جاو يسخفوا يعني زوج عضات كيما تقولها ما يخلصوا. هذه هي شوفوا الله يبارك كيفاش راني نكور فيهم. ولا انا البنات بالكو شوفوا لهنا كي تحطوها تبرد ديروها في ال congélateur واحد 5 دقائق حق ما يبردوا رواحهم برك، بالكو تروحوا تخليهم يطولوا بزاف في ال congélateur، من بعد كي نجيو نكلاسيوهم رايحين يتشقوا لنا مرة. شوفوا هاني دوكا نكور فيهم كما قلت لكم بهذه الطريقة حتى نكملوا كامل الكمية. قلت لكم انا خرج لي 100 حبه، 100 حبه وزوج حبات هكذاك زايدين ولا بصح يعني كلاوهم 100 حبه. قلت لكم هذه هي، نكملوهم كامل ونحطوهم يبردوا. ودوكا رايحين نروحو نجيبو chocolat glaçage تاعنا. كانت عندي شوكولا بالحليب، زدت لها شوية كاوكاو يكون محمص ومرحي متوسط، نحيولو الغبرة نهزو غير هذاك المتوسط من الفوقه، نخلطوه مليح ونزيدو الزيت، نديروها شوية طالقه روحها بهذه الطريقة. وشوفوا كيفاش راني نبرد فيها بيدي، والكاوكاو زيدوا بشوية بشوية حتى تتحصلوا على القوام المطلوب، يعني على نتوما واش راكم حابين. تحبوا تخليوها كيما راهي ما ديروش، يعني ماشي لازم ديروا هذاك ال glaçage تاع الفيريرو، ديروا واش حبيتوا. ومن بعد نبداو نكلاسيو وبهذه الطريقة. شوفوا كيفاه فوق فرشيطه نكلاسيو هذاك الكاطو تاعنا هكذا. ولازم قبل ما تنشف الحبة نروحو نديرو la feuille d'or. شوفوا الحبات البنات ملاح برك، ما همش كبار وما همش خشين. شوفوا واللي تصغر فيها رايحة تطيح لكم اكثر من 100 حبه. انايا يعني قلت لكم درتهم متوسطين، ما همش كبار ما همش صغار. وشوفوا البنات كاينه حاجة اخرى نزيد نوصيكم عليها، بالكم تروحوا ديروا تكلاسيو الكاطو تاعكم وهو بارد، ولا راح تشقق لكم الحبة. نكملوا نكلاسيو. ولا هنا كنت كملت الحلوة تاعي معكم، وشوفوا الله يبارك فاش جاو 100 حبه من البنيون، بزاف بنين تحمري به وجهك في هذا العيد. بالنسبة للشوكولاته اختني البنات دات لي حوالي باطه صغيرة جزيريه ونص باطه صغيرة تاع البوانو، و chocolat glaçage دات لي 4 طراف، يعني دات لي 400 غرام من الشوكولا. وشوفوا الله يبارك كيفاش جاو ما شاء الله، جربوه عينكم مغمضين. اهم حاجة مش راح يجيكم حلو طول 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 طول. بالنسبة لسعر البيع البنات، اذا كبرتوهم ولا صغرتوهم هذيك تولي لكم، اذا درتوهم كما درتهم انا متوسطين يبداو من 5000. وما بقاني نقول لكم غير بقاو على خير، دعواتكم ماما بالشفا، صحة فطوركم، والسلام عليكم.